شوفوا حبيباتي، في السوشيال ميديا تسمعوا كلش وتشوفوا كلش، وكاين حاجة واسمها الاشاعات. الاشاعات هذوما يامنوهم catégorie من الناس، certaines catégories اللي عندهم نسبه وعي منخفضة جدا، هما اللي امنوا الخرطي تاع الاشاعات. بالنسبة للناس الواعية اللي عندها شوية في الراس، ما تامنش n'importe quoi. Voilà، donc لازم ترفعي نسبه الوعي تاعك وتعرفي اللي من تسمعي ومنين تدي المعلومه، هكا باش تعرفي الصح من الغلط. انا c'est juste فصلت عائلتي واقعي عن المواقع، هذا ما كان. Mais j'ai jamais eu un problème avec ma famille، au contraire، au contraire. انتم تعرفوا زوج ولا ثلاث عباد من فاميلتي، حنا on est une grande famille اللي vraiment ما تعرفوهمش. Donc هذه هي. المرة المليون نقول لكم ونعاود لكم، j'ai jamais eu un problème avec ma famille، jamais، jamais، jamais. Et c'est juste que soit des pages ولا des rumeurs ولا je sais pas أنا منين راهم يجيو، كيما كاع الناس راهم يكذبوا على بعضهم، هذا يكذب على هذا وهذا يخرج في هذا هضره ولا c'est du bla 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 التي لا اساس لها من الصحه. برك انا j'ai décidé que نسيباري الواقع على المواقع، كما قال لي بابا الله يرحمه: فاميلتك في la vraie famille وفي الدار. في les réseaux sociaux عندي نتوما mon public، وفي الدار وفي الفاميليا وفي الواقع عندي ma petite famille et c'est tout. ما راحش تزيدوا تشوفوا la famille تاعي هنا sur انستغرام. C'est une décision اللي انا خديتها que jamais ما راح تزيدوا تشوفوا ni ma famille ni mon fiancé. J'ai pris ma décision بلي ما راح نوري في les réseaux ni ma petite famille ni mon fiancé ni plus tard كي نتزوج، ما راح نوري حتى تفصيل على الحياة الخاصة. سمحوا لي، l'estomac تاعي في حاله. راح تشوفوني غير انا في هاد le compte، غير هاد الوجه. وجماعة السوشيال ميديا كنت تعرفوا عباد اللي راح عندي بزاف ناس حندير معاهم contenu prochainement، كاين بزاف les influenceurs حندير معاهم des vidéos et tout. حتشوفوا غير الناس المواقع هنايا، mais فاميلتي راح نخليهم للواقع. Donc voilà، انايا في la famille ولا خاوتي ولا نتلاقاو في الدار، في ديارنا، في حياتنا اليوميه، mais في les réseaux non، non، on sépare tout ça.